عيط وابكي في اي وقت تحس ان دموعك على وشك النزول. فضفض واحكي لما تحس انك وحيد او حاسس انك معزول. واضحك وقت ما يعجبك، اوعى الحزن يغلبك، خلي ابتسامتك على وشك ودايما سيبها على الله. واضحك وقت ما يعجبك، اوعى الحزن يغلبك، خلي ابتسامتك على وشك ودايما سيبها على الله. هو اللي عنده الحلول. عيط وابكي في اي وقت تحس ان دموعك على وشك النزول. ما زالت الرحلة مستمرة. النهاردة يوم مختلف من أيام الرحلة، يوم مميز، رحلة استثنائية، رحلة في حب مصر، رحلة في حب سيادة الرئيس. مبسوط جدا إن النهاردة أنا والدكتورة زيزو رمسيس بنعيش أجمل رحلة في حياتنا. مساء الخير أعزائي المشاهدين، مساء الفن، مساء الإبداع، مساء الرقي، مساء جميل لفخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. هنبدأ النهاردة بإيه يا عصام؟ النهاردة الثلاث الموافق 12 ديسمبر، اليوم الختامي لأيام الانتخابات الرئاسية المصرية. بعد ما أدينا دورنا الانتخابي في اللجان الانتخابية، احنا دلوقتي موجودين عشان خاطر نقدم باقة حب، باقة تهنئة، وباقة تأييد إضافية لسيادة الرئيس من خلال إبداع ربنا اداهولنا. وباقة شكر للي عمله وإن هو لسه مستمر معانا. احنا بنشكره ونقول له شكرا للي عمر واللي طور وخلى كل شبر فيها جميل منور، رجعها حلوة تاني. سبحان من صور مصر. مصر إيه؟ مصر هي أجمل حاجة في الدنيا، مصر هي أمنا، مصر هي حياتنا، مصر هي النور اللي احنا ماشيين بيه. تحيا مصر دائما وأبدا. هنخرج لفاصل وهنرجع نبدأ معاكم برحلتنا في حب. لأول مرة نشوف بعينينا قلب جامد، قلب حديد، ريس فاهم شغله كويس، رجع مصر جديد في جديد. وقفت العالم على رجل والكل في حال الذهول، الكل اداك التحية، الكل نازل يقول 100 مليون نعم، 100 مليون اوكي. ورجعنا لكم بحاجة حلوة بعد الفاصل وبنقول فيها 100 مليون نعم، 100 مليون أوكي، 100 مليون وردة، 100,000 بوكيه. الكل واقف جنبك، الكل موافق بيك. مصر يا سيسي بتحبك والشعب فرحان بيك. أول مرة نشوف بعينينا قلب جامد، قلب حديد، ريس فاهم شغله كويس، رجع مصر جديد في جديد. وقف العالم على رجل والكل في حالة ذهول، الكل اداك التحية، الكل نازل يقول 100 مليون نعم، 100 مليون أوكي، 100,000 وردة، 100,000 أوكي. ألف مبروك مقدما سيادة الرئيس. أنا بعتبر النهاردة ختام اليوم الثالث للانتخابات هو يوم الفوز ويوم النجاح. باسم كل شعب مصر، اسم كل اللي بيحبوك، بنقول لك ألف ألف مبروك يا سيادة الرئيس، مبروك علينا، مبروك لمصر، مبروك الفترة الرئاسية الجديدة. ودايما يا رب معانا، دايما منور مصر، دايما رافع من راسنا. وهقول لك أحسنت، برافو، شابوه. أحسنت، برافو، شابوه. راجل السيسي راجل والد أبوه، جيب له بحري وشرق وغرب، الكل انتخبوه. 100 مليون نعم، 100 مليون أوكي، 1000 مليون وردة ليك يا فخامة الرئيس على كل اللي انت قدمته لنا وكل اللي انت بتعمله لمصر وكل حاجة حلوة انت عملتها علشان خاطر شعبك.
علشان خاطر ترفع من قيمة مصر 1000 مليون وردة و1000 مليون بوكيه لحضرتك. بعد ما عشنا في رعب وخوف رجعنا تاني اطمنا، قدرت تغلب كل ظروف وحذرت اللي يقرب منا. انت الونس دايما لينا ومعاك البال ارتاح، بتسعى لتحقيق امانينا، مليت حياتنا بالافراح. هتفضل دايما انت الغالي ومحدش هيفرق بينا. كل التحية يا سيادة الرئيس. أنا بقول له بقى رئيسنا يا حبيبنا وحبيب مصر كمان، بيك يا سيسي غيرت كل مكان، بنيت وزرعت ورجعت الأمان، شقيت الطرق وعملت أجمل بنيان. مش مجاملة مني ولكن اعتراف بالجميل والعرفان. انت أكبر من المجاملة علشان انت إنسان. عهدت ربك هتعلي مصر، هتعلي مصر، مصر الأعلى مكان. وكان وعدك وعد جنتلمان، مهما قالوا الأعادي عنك انت مكانتك عندنا غير أي إنسان. قلت احنا نور عينيك واحنا كمان حبناك، من قلوبنا بنقولك هنستمر معاك. هنستمر معاك جنبك، على خطتك، على وضعك، على كل حاجة حلوة بتعملها مصر. احنا اولاد مصر، كل واحد هيقدر يقدم الدور اللي بيقدر يقدمه بيقدر يعمله. الفنان هيقدم الفن اللي عنده، المهندس هيقدم العلم اللي اتعلمه، الدكتور، الطبيب. كلنا قوة واحدة وتيم واحد في المجتمع من أجل اسم مصر دايما يفضل عالي. تحيا مصر. عايزة أقول بقى للشعب المصري سواء في الداخل أو في الخارج، بقول لهم مصر جميلة بكل ما فيها. مصر تاريخ، مصر عراقة، مصر وطننا وغالي علينا. احنا بنضها في أي مجال، نبني ونزرع كل مكان. أسود شجعان فهود بيشوفوا في عز الضلمة، نسور طايرين صبح وليل. احنا النور واسبوع وحوش، ناكل صخر ونشرب دم عدو غدار. احنا أبطالك يا أم الدنيا، راجل ست، احنا وحوش، احنا العلم والثقافات، علوم مختلفة في المجالات. احنا الدين والأخلاق، احنا الأدب واحنا حضارة. احنا منارة ليوم الدين. ربك ذكرك للعالمين، قوم يا محمد وانت يمينة. سموا الله الرب حمينا. بسم الله ما شاء الله عليك يا مصر. كل ما فيك يا مصر جميل، هنغني لها أحلى أغاني. لحن شهيد ضحى علشانك، أو قائد واقف في ميدانك، أو فلاح يزرع في غيطانك، أو بنا يعلي بنيانك، أو طالب ينشد ألحانك. انت وطننا الغالي علينا، كله بيرفع اسمك عالي. ألف ما شاء الله عليك يا مصر. انت حضارة وانت الأصل. أيوة بحبك، أيوة يا مصر. أيوة يا مصر. تحيا مصر. وكلمة حب لمصر مهما هنقول ومهما هنوصف ومهما هنعبر مش هنقدر نوفي مصر حقها. هنقول لسيادة الرئيس من أسوان للمتوسط نورت كل الليالي. خلتنا زرعنا وحصدنا وعمرنا الصحاري. فخر كل مصري. سدنا السد العالي. السد العالي هو انت حضرتك فخامة الرئيس. السد العالي انت السد المنيع لمصر. انت اللي حمتنا، انت اللي رفعت راسنا، انت اللي خلت الصحراء بقت خضرة. كنت لينا ضوء نجاة زي سفينة نوح، حفظت لينا سر الحياة، مية عذبة ترد الروح. وفخر كل مصري سدنا السد العالي فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. هو ده اللي انا بقوله، ده كل الشعب دلوقتي بيقوله، كل عشاق مصر وكل اللي بيحبوا مصر من قلبهم هم بيحبوا سيادة الرئيس. عشان كده بقول له شكرا للي عمر واللي طور، خلى كل شبر فيها جميل منور، رجعها حلوة تاني سبحان من صور. شكرا للي فكر ولسه عنده يقدم اكتر، مستعد يضحي بعمره عشانها بس يشوفها دايما أكبر. دايما اكبر.
تحيا مصر. دايما مصر كبيرة، ودايما مصر عظيمة بولادها، بأبطالها، بجيشها، بشرطتها، بكل مؤسساتها اللي موجودة بتدعم مصر من أجل بقاء مصر على سيادة هذا العالم. مصر جميلة جدا يا عصام. طبعا لازم أي مصري عايش على أرض مصر يحب مصر، يحب ترابها، يحب كل حاجة فيها. يعني إيه يحبها؟ مش يحبها يعني إن إحنا نقول وخلاص، لا، يشتغل ويجتهد ويعلي من اللي في إيده حاجة يعملها ويقدمها لمصر يعملها. عشان كده قلت إيه؟ مصر يا سادة أم الدنيا، مش تورتاية نقطع فيها. مصر عبير الورد في كفك، تحب تعيش جوه معانيها. مصر عراقة، نهج وعلم. مصر تاريخ، مصر الماضي والمستقبل. كل ما فيك يا مصر جميل. يلا نعمر، نبني مصانع، نزرع أرض، نخيل طراح، يطرح جيل بيحب العلم، يجني علينا علوم تنفعنا، نغلب مكر أعدائنا في ثانية. ولا إيه؟ أعدائنا ما بقوش موجودين أصلا. مصر بتدعو للحب وللسلام. أعدائنا الحمد لله قوة جيشنا، قوة كلمة مصر دايما اللي دايما بترعب أي عدو بيفكر يقول حاجة عنه. هنطلع فاصل ونرجع لكم تاني، انتظرونا. ورجعنا لكم تاني بعد الفاصل مع حاجة حلوة. والأستاذ عصام قلت لي أغنية عاوز أكلم مصر، غنيتها بنوتة فلسطينية. ده ناس كتير. لا، أنا عايزة البنوتة الفلسطينية، البنوتة الصغيرة دي. وعاوز أكلم مصر دي كلماتي وألحان الموسيقار مصطفى الشريف، وغناها الأخوين جويلي محمد فؤاد وهاني فؤاد. وبعد كده غناها زياد ورودي، غنوها في نشيد المدرسة الصبح. غنتها هنداء مجدي. أنجيلا حداد الطفلة الفلسطينية غنتها وبعتها لنا. وكان ما شاء الله بتقول عاوز أكلم مصر. أنت قلت لي إن هي حبيتها قوي، وأول ما سمعتها قالت أنا عايزة أغنيها يا عمو، صح؟ أنا بعتولي الفيديو. مامتها قالت لي أنجيلا، هي طبعا ليها فيديوهات وليها أغاني كتيرة حلوة قوي، أغاني بتخص الإنسانية وبتخص الأوطان. هتنزلها لنا صح؟ لأن موجودة الحاجات بتاعتها، هي موجودة بتاعت أنجيلا، وأنا سمعت بنوتة وعجباني كصوت يعني. ف يعني كنت بفكر أعمل لها في غنوة، وقلت لمامتها إن شاء الله أعمل لها حاجة، ربنا يسهل نعمل لها موضوع. فاجأتني، قالت لي هي حبت غنوة من أغانيك وأنت عاوز أكلم مصر، وبعتوا لي الفيديو اللي أنت هتشوفوه ده. عاوز أكلم مصر وهي اللي ترد عليا بنفسها، مش عاوز حد خاين بيمثل حبها، مش عاوز حد خاين بيمثل حبها. أهلا بمينا ومصطفى وبكل واحد حبها، أهلا بمينا ومصطفى وبكل واحد حبها، وبكل مينا لاسمها. عاوز أكلم مصر، مصر الوطن، مصر هي الكيان اللي دايما فاتحة لنا البيبان. مصر الوطن، مصر هي الكيان اللي دايما فاتحة لنا البيبان. مصر هي متولي الشعراوي والبابا شنودة والطبلاوي. مصر هي متولي الشعراوي والبابا شنودة والطبلاوي. مصر هي أم الدنيا، مصر هي الجيش، مصر بالنسبة لنا جنة وغيرها لأ مفيش. مصر هي أم الدنيا، مصر هي الجيش، مصر بالنسبة لنا جنة وغيرها لأ مفيش. عاوز أكلم مصر. علشان أول ما شافتها أصلا هي شافت فخامة الرئيس وهو بيقول نفسي أسمع صوتها. خدت رئيس في بداية الكليب بقى. بداية الكليب
قال نفسي اسمع صوتها. نقول عاوز اكلم حاجه مصر، روعه. عاوز اكلم مصر وهي اللي ترد عليا بنفسها. انجيلا صوت حلو ان شاء الله، ربنا يكرمنا. بعد عاوز اكلم مصر هعمل لها غنوه ان شاء الله. ممكن خليها تغني مصر بتقول لك تعالى على فكره. مصر بتقول لك تعالى. بس بتقول لك تعالى فين بقى؟ هقولها لك انا بقى. مصر بتقول لك تعالى فين؟ كده. مصر بتقول لك تعالى، من غيرك حالتها حالة، هي منك وانت منها، مصر الله يعينها، ربنا دايما حاضنها، مصر محتاجة اللي منها، مصر محتاجة لولادها، محتاجه كل اللي منها. مصر محتاجة كل اللي منها، مصر بتقول لك تعالى. مصر بتقول لك تعالى، من غيرك حالتها عالة، هي منك وانت منها، مصر الله يعينها، ربنا دايما حاضنها. مصر محتاجة أولادها ومحتاجة كل منها. طبعا لحنها الأستاذ خاطر الفاطمي، خاطر فاطمة لحنها، وإن شاء الله ننفذها قريب يعني. إن شاء نلاقي الله. صوت كده مناسب. نشوف أنجيلا ممكن تغنيها، نشوف نداء، نشوف لو في حد من المطربين اللي بيسمعونا حابب يبعت له اللحن نتشرف بيه. إن شاء الله. طيب أنا عايزاك بقى تقول لي إيه حكاية أفريقيا معاك؟ أفريقيا؟ أفريقيا بداية الإنسانية. أيوه. مفيش، أنا بحس إن إحنا في مصر هنا البداية بتاعت القارة، وإحنا يعني قارة أفريقيا. أي حد من الدول دي لازم إخواتنا طبعا لازم بيعدي علينا أو بنعدي عليه أو نبقى موجودين مع بعض، زي ما إحنا عايشين في مصر دلوقتي معانا إخواتنا من السودان موجودين، وبقية دول أفريقيا كلها موجودة. لأن مصر هي قلب العالم. مصر هي، أنا بعتبرها كده، مصر قلب العالم، بتحتوي كل الجنسيات. والله أنا مشيت أنا وبكتب في الغنوة دي على فكرة وجعلنا من الماء كل شيء حي. فالماء العذب أنا شفته في النيل بتاعنا، أو شفته في مصر، أو في امتداد النيل في قارة أفريقيا لحد ما وصل عندنا لحد البحر المتوسط. لقيت نفسي بقول جذور الأرض ولون الطين اللي اتعملت منه البشرية، النيل والورد وكل الفراعين وبداية الإنسانية أفريقيا. الله. النيل الخير والبركة، نعمة ربنا اللي جمعت كل الشعوب. أفريقيا شمس الخير والبركة، نعمة ربنا اللي تدفي كل القلوب. اللي يشرب منه زينا أصبح خلاص مننا، أخونا وابن عمنا، وكل المشاكل. أغنية حلوة أوي، الكليب بتاعها حلو كمان أوي، عجبني. هو الكليب تصوير إخراج الفنان محمد يحيى، وغنى معانا في الغنوة في الأوبريت مجموعة من المطربين اللي في العالم، الفنانة ريما شماس من كندا، من الجزائر، من تونس، من المغرب، من مصر هنا الفنان محمد البيتوري ونداء مجدي. بتجمع مجموعة كبيرة جدا من الفنانين العرب والأجانب. ربنا أولا فيها والله يعني. كانت جميلة جدا. يعني سجلنا الأوديو نفسه، مجهود عمله الأستاذ الفنان مصطفى الشريف. بنبعت جايدات في الجزائر ويجي لنا صوت ويتسجل بطريقه مختلفه او بتقنيه مختلفه عن اللي احنا شغالين فيها، بنقول له عيد تاني او روح في المكان الفلاني لحد ما طلع بالشكل الاحترافي اللي رائعه حقيقي ربنا وفقنا فيه. ودي طبعا بتدل على ان مصر فعلا هي قلب العالم. ليه؟ لان هي بتحتوي افريقيا كلها. مصر القياده. مصر القياده. مصر القياده. مصر القيادة والريادة والسيادة. ممكن تقولها لي بقى؟ اللي هي أفريقيا ولا مصر القيادة؟ مصر القيادة. لا أنا بقول رجالة مصر. رجالة مصر. رجالة مصر. بلدنا وحالها يهمنا. بلدنا وحالها يهمنا. تعالوا نقول مع بعض. بلدنا فخر لاسمنا. بلدنا فخر لاسمنا. هي قمرنا وشمسنا. نضحي عشانها بعمرنا. نضحي عشانها بعمرنا. بلدنا مصر نعمة وجنة ربنا. نعمة وجنة ربنا. ولادك رجالة يا مصر. هفضل أقول أحبك يا مصر لحد لما أموت. هتكلم مش هقضيها سكوت، هفضل أهتف ليل ونهار. مصر حلوت، مصر عمار، هكتبها في كل مكان، هتكون يافطة وعنوان وعلى الخريطة في كل الخطوط. إحنا النسور عدينا البحور عشان نحميكي يا بلادنا، شقينا الصخور، حققنا العبور،
وجينا لك قبل ميعادنا. أغنية في حب مصر، أغنية مش هقضيها. حلو قوي. وكمان أغنية جمالك يا مصر. جمالك يا مصر. سمعها لي بقى. ما أسمعها بصوتي بقى. سمعها بصوتي. دي جمالك يا مصر حير كل الشعراء وفاق أي جمال. جمالك يا مصر، جمالك يا مصر حير كل الشعراء وفاق أي جمال. جمال أرضك، جمال شعبك، جمال نيلك ملوش مثال. جمالك غنوة كتبها شاعر في لحظة أمان. جمالك قصة كتبها تاريخ سجلها الزمان. جمالك علم وفكر جديد هينور كل مكان. جمالك يا مصر. الله. من أسوان المتوسط نورت كل الليالي، خلتنا زرعنا وحصدنا وخضرت الصحاري، فخر كل مصري. فخرنا السد العالي. سيادة الرئيس السد العالي لمصر. قلت بقى ايه؟ بتكلم عن لسانه. ده لو هو بقى يسمح لي يعني. ساعته يسمح بكل الإبداع. شافوني عليت وبسرعة والحال اتغير فجأة. بنيت عمرت بلادي ومشيت على الصعب نجحت. ولا مرة قلت تعبت ودعيت الله في تسابيحي وبكيت من كرمه عليا. حمده في كل أوقاتي. وإن قالوا عني ما قالوا بصيت ليهم وفرحت. ما أنا اسمي تملي منور والدنيا مفتوحة ليا. دي بلادي وغالية عليا شايلها جوه عينيا. ناسها دول هم أهلي أصحابي وأغلى مالية. أشرار الأرض كتير عاوزين يشوفوني ذليل. عاوزين يكسروا فرحتنا ونتوه عن بعض ونبعد. مهما حصل ومهما يحصل مصر قوية، مصر جامدة قوي، مصر محدش يقدر عليه. حلمنا نحو مصر، حلم سيادة الرئيس ان مصر تكون هي القيادة وهي السيادة، ده حلمنا كلنا. بقول بكمل في حلمي ببني فيه طوبة طوبة. بكمل في حلمي خلاص فاضل فيه يدوب كام طوبة. حلمي اللي مش عايز يسيبني، حلمي اللي مش عايز يسيبني، قربت اوصل ليه هوصل لو بأعجوبة. بكمل في حلمي ببني فيه فاضل يدوب كام طوبة. حلمي اللي مش عايز يسيبني هوصل ليه هوصل لو بأعجوبة. لو ممكن تقراها. بكمل في حلمي. أيوة هكمل في حلمي وحبني. هفضل أكمل وابني. هفضل أزرع وأحصد. حلمي أبني وأزرع وأطلع أجيال ينفعوا بلادي، أجيال يعلوا منها. لكل بني آدم عايش في مصر خلي عندك أمل إن بكرة أحسن. قبل ما أختم حلقتي هرجع أقول تاني 100 مليون نعم، 100 مليون أوكي، 100 مليون وردة، 100,000 بوكيه. الكل واقف جنبك، الكل موافق بيك. مصر يا سيسي بتحبك، كلنا فرحانين بيك. شعب فرحان بيك. الكلام في حب مصر ما خلصش ومش هيخلص النهارده، بس كانت وجبة أو جرعة بنقدمها من كتير من اللي عندنا اللي جوانا أنا والدكتورة زيزي وشعراء المحروسة، شعراء مدرسة الحب والسلام. بنزلنا بنكرر وبنقول 1000 مليون نعم و1000 مليون أوكي. وكلمة أخيرة، ناس وأنا في الانتخابات قالوا لي يا ريت توصلي صوتنا لفخامة الرئيس وقولي له إن إحنا الشعب كله بيحب. دي حقيقة فعلا بجد أنا شفتها في اللجان ساعة الانتخابات. الناس داخلة فرحانة بيقولوا هو ده رئيسنا، ده اللي رفع راسنا. إن شاء الله مستمرين معاكم في الرحلة. الرحلة لسه ما خلصتش، معاكم لسه بحلقات جميلة هتعجبكم. تزورونا إن شاء الله الأسبوع القادم معاكم. وإن شاء الله حلقة تكون احتفال في الاحتفال الرسمي بفوز سيادة الرئيس، تنصيب سيادة الرئيس للفترة الرئاسية القادمة 2024-2030. ألف مبروك يا رئيس.
ألف مبروك. عيط وابكي في أي وقت تحس إن دموعك على وشك النزول. فضفض واحكي لو حسيت إنك وحيد أو حاسس إنك معزول. اضحك وقت ما يعجبك، اوعى الحزن يغلبك، ودايما سيبها على الله. الله عنده الحلول.